على اصابعك، وفيكي هاي تحط لك اياها هون على ايدك، عرفتي؟ انا حبيت هذيك الثانية. اي وحده؟ هاي هاي هاي. بدك هلال؟ ايه. طب شو رايك احط لك هلال وجواته ورده؟ okay، انا بس بدي هلال، هذا الهلال. هلال. هلا نحن بدنا مقص. عندك مقص؟ بابا عنده بالمكتب، فيني اروح اجيبه. قومي جيبيه، بس ما تلقي شيء ها. okay. كل شوي بتقولي ماما حكي لي ايدي قرصة، ماما حكي لي شعري. رجلي ماما، رجلي. لك شو برجليك هون؟ كل شوي حكي لي شعري، حكي لي ايدي. لا ماما مو هون، مو هون، هون. يلا تعالي ماريتا بدها الهلال. عين عم تحكني. هلال بس ها. ماما مو بس الهلال. لك قصدي بس الهلال، ما راح نحط هذا اللي معه. بدك هذا اللي معه كمان؟ بيعمل fit. ما راح يكفي، ما راح يكفي. بلا فيني يكون هون. والله ما راح يكفي، خليني بس اعمل لك هلال، اسمعي كلامي. okay. بعمل لها هلال ووردة. شو مرة ثانية؟ أنا كان عندي هدول مرة والله. هاي قصينا لها الهلال. وين بدك احط لك اياه؟ هون. هيك؟ أنا حابة أحط لها وردة والله. ماما حطي وردة جواتها. بس هي بدها هلال معندة، فأنا بدي أحط لها هلال بما إنه هي مبسوطة. حتكون باردة. خلينا بس نشيل هاي. هاي مرة. ونحط middle الهلال هيك. بس يمكن يكون upside down. لا لا خلص هيك هون. ماما يمكن تكون upside down. خلص هيك ها. هي هلال. okay. بعدين بنجيب الاسفنجة. فينك تشيليها. اشيلها؟ ليه؟ لا قصدي فينك تشيلي ايدك. لا مشان تضلها ثابتة. Satisfying. شو؟ Satisfying. انتي ما بتعرفي شو يعني. وقفي وقفي ما تحركي. حطي كمان مي. لا منيح، مو شرط كتير نكتر مي. أنا حط كتير إنه ما تزبط. لا هيك منيح. ها هاي اسفنجة. oh my God. ما إذا ماما يمكن يعني القشر. استني استني استني. شوي شوي. استني هاتي لشوف ايدك. نزلي. تارا! أنا عم بشوف. شوفي. 2 1. شو؟ شو حبيتيه؟ ايه. عجبك؟ لا تقربي عليها، خليها تنشف، خليها تنشف. ملا لماريتا لابقة مع لون المناكير تبعك، عن جد عم بحكي ما عم بمزح معك. شو رأيك أكمل ولا لا؟ أكملي بس حطي وردة هون. حبيتي أكمل؟ ايه. حبيت. شايفين حطي الهلال؟ وردة هون جوا. وردة جوا، okay يلا. جلسة الحلوة يقول ترى حبيتي أكمل؟